السلام عليكم البنات، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم في هذا الفيديو راح ندير لكم خلطه هايله هايله هايله، وانا مجربتها سورتو في ولادي. تاع سعله، تقضي على السعله وتخرج لي كلاغ اللي هما يعني الخيوط اللي يكونوا في البلعوم، وتقضي على الحساسيه تاع الصدر. يعني راح تعاون بزاف، ماشي تقضي ما نقولوش يعني بالك راح تعالجها نهائيا، بصح اللي عنده سعله مزمنه هذه بزاف بزاف مليحه ليه، سورتو راه جاي زمان الشتاء، نتمنى تجربوها. بدينا الوصفه كيف بسم الله والصلاه على رسول الله. حطيت مغرف تاع الكمون مع مغرف تاع الزعتر وحطيتهم يتحمصوا. كي تحمصوا بهذه الطريقه على النار، نحيتهم وحطيت عليهم حطيتهم في هكايا وين راح نرحيه. حطيت عليهم مغرف تاع السانوج اللي هي الحبه السوداء، وحطيتها تترحى مليح بهذه الطريقه. شوفوا كيفاش تكون ناعمه، ما تخلوهاش خشينه باش هكايا. يعني الكبار نورمال، بصح لا كانت في الصغير يعني من الاحسن ترحوها جيدا باش هكا ماهوش راح يعذبكم بزاف كي ياكلها. اصلا الدراري الصغار مش كيتش يحبوا حوايج كيما هادو. هاني شفتها وجربتها في ولادي. الوغ كيما راكم تشوفوا هنايا جبت حطيت نحط راح يطيحوا لكم 3 مغارف كبار. بون نتوما تبعوا هذه الوصفه مده سمانه، حتى وإلا حبست السعله قبل اسبوع، وانا يعني متاكده بلي راح تحبس لهم قبل اسبوع. كملوا فيها لمده اسبوع باش هكا تضمنوا بلي كامل لي بكتيريا دوك اللي كانوا هذوك لي غلاغ منا راح يروحوا تماما. نحط عليهم مغرف نص مغرف تاع القرفه، ولا مغرف ماشي معمره تاع قرفه مطحونه، اوكي. ومن بعد تحطوا العسل هكايا بالمغرف، نفس المغرف اللي تستعملوها من الاول كملوا بها للاخير. هذه هي. تحطوا تقريبا 9 مغارف، كل مغرف تاع خليط اللي درناه الاول بلا القرفه تزيدوا عليه ديروا معاه 3 مغارف تاع عسل. العسل يكون حر، داكوغ، عسل اصلي ويكون نوعيه مليحه باش هكا تضمنوا بلي الوصفه تاعكم راح تنجح. هذه الوصفه كما قلت لكم تبعوها مده اسبوع، مرتين في النهار. مره كي نوض صباح، كي تنوضوا صباح، لا كنت تيا اللي مريضه عندك السعله، الوغ واش ديري؟ تشربي واحده على الريق، تخلي نص ساعه تجوز، ومن بعد تفطري نورمال. ومره قبل ما ترقدي. هذه راهي بزاف مفيده، سورتو اللي عندهم حساسيه صدر. يعني الكمون مفيد للاوعيه، كيفاش يقولوا هادو نتاع الرئتين، يعني راح يوسع الرئتين ويخليك تتنفسي مليح، سورتو اللي عندهم الضيقه. ثان هذا راح يسرح لهم بزاف، يعني اللي العروق هذوك المبوشين راح يحس باللي راح يريسبيري مليح. سورتو السانوج بزاف هايل. كنا يعني بكري سامعين باللي نديروا السانوج مع العسل وحده. الوغ راني زدت لكم هذه الوصفه راهي بزاف مطوره وبزاف هايله، وانا جربتها كما قلت لكم على ولادي، نتمنى تجربوها. خلوا كما قلت لكم هكا العسل تكون الخليط بهذا القوام، يكون ثقيل. والمغرف اللي تعطوا اللي تشربوها يعني تكون مغرف صغيره كما راكم تشوفوا في الصوره. هذا المغرف تستعملوها في كاع المراحل. هذه هي الوصفه، نتمنى تكون عجبتكم. وإلا عجبتكم ما تنسوش تعملوا الفيديو وكثروا لي لايك، وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو بزاف في رواحكم، وسلام.